نلون قبة الفانوس بالأصفر الفاتح، ومن الأسفل والجزء الأيمن نلون باللون يلو آكر. بعدها نغسل الفرشاة بالماء وندمج حواف اللون يلو آكر مع الأصفر وننعمها. يمكنكم تحريك الفرشاة بشكل دائري للدمج. نلون جانبي عمود الفانوس باللون الأصفر وننعم الحواف مع ترك الجزء الأوسط فاتحا. في جانبي العمود ندمج اللون يلو آكر مع الأصفر وننعم الحواف، وبلون يلو آكر نحدد الدائرة ونصف الدائرة ونلون الظل. باللون الأصفر الفاتح نلون جوانب زجاجات الفانوس. لا تلون الجزء الأوسط السفلي من زجاجات الفانوس. من أعلى زجاجات الفانوس نلون بأخضر غامق مع ترك مسافات صفراء لتفصل بين الزجاجات. نرسم حدود كل زجاجة.